يا خير من دفنت بالقاع أعظمه فطاب من طيبهن القاع والأكام. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الطهر والكرم. أنت الذي من نورك البدر اكتسى والشمس مشرقة بنور بهاك. أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لسراك. أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وحباك. وخفضت دين الشرك يا علم الهدى ورفعت دينك فاستقام هناك. ماذا يقول المادحون وما عسى أن تجمع الكتاب من معناك. صلى عليك الله يا علم الهدى. ما اشتاق مشتاق إلى مثواه.